السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح ندير لكم partage تاع الشربة. Je voulais partager معكم la soupe هذه تاع الشربة. كما راكي تشوفي كلش راني حطيته باش نوري لكم. هنا عندي اللحم، des morceaux تاع la viande تاع الشربة، عندي البصل وطوماطيش concentrée، عندي حبه طوماطيش اللي يكون bien sûr رحيتها، حبه طوماطيش. وهنا عندي الخضرة كما راكي تشوفي، عندي ثلاث حبات بطاطا parce que صغار، حبه courgette وحبه زروديه قطعتهم على زوج، حمص، جلبانه، الحشيش و les épices، قرفه، راس الحانوت، فلفل كحل والملح. هادو هما، و bien sûr الزيت، وما ننساوش الصح هي ال vermicelle. Voilà ال vermicelle اللي نرموها مع الاخر ان شاء الله. كيما راكي تشوفي كلش وجدتو، كلش راهو باين لكم. تحكمي القدرة نتاعك، نضيفو عليها bien sûr الزيت، ديري ثلاثة مغارف تاع الزيت هكداك حتى ربعة الا كانت قدرة تاعك كبيرة. ضيفي هذاك البصل، نديرو هذاك البصل ونديرو اللحم نتاعنا. وانايا نحب نقلي مليح البصل مع اللحم، لازم يتقلاو لي مليح مليح باش تحسي باللي هذاك اللحم دخل مع البصل كامل ويعطيك واحد ال goût. لازم تقلي، ماشي ديري اللحم مع الخضرة، ماشي اللحم طايب، ماشي ما تحمسلكمش وديروا كلش مع بعضهم، ما يعطيكش هذاك le goût، un truc spécial. اكيد تشوفي تحمس لك هذاك اللحم مع البصل كيما راكي تشوفي. نضيفو هذيك الطوماطيش تاعنا اللي يكونوا bien sûr رحيناها كيما راكي تشوفي، حبه طوماطيش، ونزيدو نقلوه كلش هكذا، خلطي كلش مع بعضهم، surtout المبتدئات باش يتعلموا. المهم انايا نطيبها هكذا الشوربة تاعي، نحب نحمس مليح ونقلي هذاك البصل مع اللحم. نضيفو طوماطيش concentrée تاعنا، voilà، وتخلطيه مليح. لازم يدخل مليح مع ديك la sauce تاع la tomate اللي درناها اللي كنا رحيناها، لازم تدخل مع بعضها. من بعد نديرو الحشيش تاع الشوربة bien sûr، ومن بعد نخلطو. وهنايا اللي تبدا الريحة اللي تمدلنا تاع الشوربة تحسيلها. Voilà ندخلو كلش مع بعضهم، ماهيش حاجة اللي طلب لكم الوقت، وجدوا كلش وتجيكم سهلة ان شاء الله. ومن بعد واش نديرو؟ الحمص، وتخلطو bien غير شوية، ونزيدو نضيفو له الجلبانه، الخضرة، وتخلطي كلش مع بعضهم، تخلطي bien comme il faut. تحسي باللي تخلطتي، كي تحسي باللي خلطتي كلش، راني بيد وحده لا غالب. هذه هي، نخلطو كلش مع بعضهم، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله bien sûr. واللي ماشي abonné abonnez-vous باش يوصلكم toutes les notifications، وما تنساونيش بال j'aime الا عجبتكم la recette. هنا نضيفو عليها les épices كيما شفتوني مع début تاع la vidéo، وما تنساوش تاني ال j'aime الا عجبتكم، وخلوا لي les commentaires واش رايكم في la recette تاع الشوربة تاعنا اليوم. اني مضربحاها pardon. من بعد نمرقو الشوربة تاعنا بالماء دافي، ما ديروش البارد، ديروا الماء دافي ولا سخون معليش، المهم يكون. سخون. يكون سخون باش ما يبلسلكمش الحمص تاعكم الا ما كانش طايب، parce que انا الحمص والجلبانه ماهيش طايبه، c'est pour ça درتها كامل كيف كيف. انا كلش ماشي طايب، كاين اللي يطيب الحمص ومع الاخر يديرو. انا هكذا باش تعطيك le goût، même الحمص كي يطيب في الشوربة يعطيك هذيك البنه يطلقها، parce que لو كان ديري طايب ما يجيكش مليح، يجي صامط هذاك الحمص، يكون طاب في الماء داك هذيك، غير اللي باش واحد vite fait برك يعقب. وهنايا واش عندي مع la fin تاع la recette ان شاء الله نضيفو النعناع وال vermicelle، هادو هما اللي بقاو مع الحشيش تاع الشوربة باش يعطيك un bon goût مع la fin. Voilà هادو هما، وتشوفوا على حسب ذوق الملح. هذا ما كان، هادو هما اللي بقاو نضيفو للشوربه نتاعنا. وهنايا كيما راكي تشوفي اني طابت الشوربة تاعنا. دوك نحي غير الخضرة، راني ن partager كلش la vidéo. نحط الخضرة باش نطحنها، كلش طاب والريحه راهي ما شاء الله. Voilà نحو الخضرة، راني ن séparer باش نخلي اللحم والجلبانه والحمص نخليهم لداخل. انا ن mixer juste الخضرة، البطاطا وال courgettes و les carottes، هذا ما كان. من بعد نميكسوهم، دوك تشوفوا معايا. Voilà نحو كامل الخضرة هذيك وتحطوها في un bol ولا في اللي حتطحنوا فيه. Normalement c'est bon كيما هاك، نحاكمو حاجة باش تطحنوا bien sûr le bras ولا mixeur تاعكم ولا même بفرشيطه. المهم نطحنوا هذيك الخضرة، هذه هي تطحني حتى يولي lisse، تحسي بالخضره بلي طحنتيها كامل. هذه هي سهلة. كيما شتيني كنت درت 3 حبات البطاطا، تقدري ديري حبه واحدة، انا ما صبتش، c'est pour ça درت 3 حبات صغار. المهم البطاطا كيف كيف 3 هي وحده. Voilà même تقدري ديري الا كانت عائلة صغيرة تاعك ديري نص قرعه ونص زروديه وحبه بطاطا صغيرة تكفيك. Voilà هذه هي النتيجة. دوك نديرو هذا الخليط اللي طحناه داخل la soupe نتاعنا شوربة. المهم ضفت كلش وزدت لها هذيك ال bol هذاك، زدت له شوية ما. Bon هنا تخلوها الطيب، نغطو عليها bien sûr ونخلوها طيب ونولو ليها من بعد حتى تغلي. هنا عندي ال vermicelle، نداف شوية في ال bol باش ما نديش كلش معايا للهي. نديرو واحد ال poignée هكداك، poignée ونص تاع ال vermicelle. كي تشوفوا غلات bien sûr الشوربة تاعكم تكون غلات، ضيفوا عليها un poignée et demi. Voilà هكذا كيما كتشوفي. ونزيدو لها هذاك الحشيش كيما شفتو وريتو لكم تاع الشوربة، ونضيفو عليها النعناع. هذا هو السر تاع الشوربة الاخر كاع اللي يعطيكم un bon goût ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها، اللي كانت ما جربتهاش مبتدئات bien sûr تجيكم سهلة مهله ان شاء الله يا ربي. لاول مرة حدير طيب الشوربة. هذه هي، وهذا هو la recette اللي بارطاجيت معكم تاع نهار اليوم الشوربة. نقولكم صحتكم، صحة فطوركم، تصوموا بالصحة والهنا كامل. الأمة الإسلامية إن شاء الله بربي. والصحة هي صح، bien sûr، كما نقول لكم الصحة هي صح، parce que بلا صحة ما نديرو والو. وهذه هي الوصفة تاع نهار اليوم، ونتمنى ندير لكم une autre recette ان شاء الله في اقرب وقت ان شاء الله. والسلام عليكم وصحة فطوركم bien sûr.